مساء الخير. قاعدة أدور طريقة نسوي فيها كمامات. من مسؤوليتنا إحنا إن نحافظ على صحة الغير، فالكمامات يحتاجوا لها الطاقم الطبي والناس المصابين علشان ما ينتشر المرض الفيروس من خلالهم. يعني نوع من الراحة النفسية لما أنا ألبس الكمام. فسويت لي شغلة كيتشن تاول، هذه الكلينكس مال المطبخ، قطعتين أفصلهم عن بعض كذي، ثنتين بهذا الشكل. يعني ما تحط بالضبط على نفس الزاوية فوق بعض، لازم يكون في مسافة كذي علشان يغطي الوجه بشكل كافي، لأن إذا اثنينهم فوق بعض راح يصير صغير على الوجه. أنت على حسب قياس وجهك تسوي هالمسافة هذه. أنا حطيت هالمسافة 2 سنتي كذي، بعد يعني فوق بعض مسافة 2 سنتي. بعدين أبتدي ألف الماسك مثل المهفة كذي. كذي بالضبط مثل المهفة. بهذا الشكل كذي. بعدين نحق الطرف وندبسه كذي بهذا الشكل عشان يظل ثابت. حطوا بالكم انه يتفتشج وانتوا قاعدين، يعني لازم يكون ثابت. تثبيته شوي مو سهل. بهذا الشكل، وتدبس الطرف الثاني يطلع كذي. اوكي، سيور 2 تلف السير هني كذي كذي، وتدبس مرة ثانية عشان السير يثبت. تدبسه هني، يعني لازم الدباسة شوي بعد تكون قوية. الجهة الثانية نفس الطريقة كذي. يعني شوف كذي، تلفه كذي، تجيب الدباسة وتسكره بهذا الشكل. راح يصير كذي، يعني على أساس إنه يكون شكله مرتب. ممكن تدبس السوائد هذه. يكون عندك ماسك. صار عندي ماسك.